بس اقول لك على حاجه بصراحه، يعني هو حسين غلطان في كل حاجه، بس الالم مكيف. طريقه الالم وطريقه ايد حسين، بس ده الكلام طب ده غلط اهو. لا انا بتكلم على الطريقه. لا بس عايز اقول لك على حاجه، هو برضو قلل، هو قلل من جمهور الاهلي يا احمد. مش احنا اللي نقول كده، قلل جمهور الاهلي، احنا نهاجمه. عينه مش احنا.